حبيب السلام على خليل الله ونجيب السلام على سفي الله وابن سفي السلام على الحسين المذلول الشهيد السلام على أسير الكربات وقتيل الأبرات اللهم إني أشهد أنه وليك وابن وليك وسفيك وابن سفيك الفائز بكرامتك أكرمته بالشهادة وخبرته بالسعادة واجتبيته بطيب البلاد وجعلته سيدا من السادة وقائدا من القادة وزائدا من الذادة وأعتيته مباريث الأنبياء وجعلته حجة على خلقك من الأوصياء فأعذر في الدعاء ومنح النصح وبذل مهجته فيك ليستنقذ عبادك من الجهالة وخيرة الذلالة وقد توازر عليه من غرته الدنيا وباهته بالأرذل الأدنى وشرى آخرته بالثمن الأوكس وتغترس وتردى في هوى وأسخطك وأسخط نبيك وأتاء من عبادك أهل الشقاق والنفاق وحملة الأوزان المستوجبين النار فجاهدهم فيك صابرا مهتسبا حتى سفك في طاقتك دم واستبيخ حريم اللهم فلعنهم لعنا وبيلا وعذبهم عذابا أليما السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن سيد الأوصياء أشهد أنك أمين الله وابن أمين عشت سيدا ومذيت حميدا ومت فقيدا مظلوما شهيدا وأشهد أن الله منجز ووعدك ومهلك من هزلك ومؤذب من قتلك وأشهد أنك وفيت بعد الله
و جاهد سفی سبیله حد ساعت ساکل یبین فلعن الله من قتلک و لعن الله من ظلمک و لعن الله امت سمعت ذلک فرضیت اللهم إني أشهدك أني ولي لمن والاه وعدو لمن عاداه بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله أشهد أنك كنت نورا في الأسلام الشامخ والأرحام المتنزرة لم تنجسك الجاهلية ونجاسا ولم تلبسك مدل إمات شهد أنك من دائم الدين وأركان المسلمين وما قل المؤمنين وأشهد أنك الإمام بر التقي الرفيع الزكي أشهد أن العمة من ولدك كلمة التقوى وألام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا وأشهد أني بكم مؤمن وبيابكم موقن بشرايع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سر وأمري لأمركم متبع ونصرتي لكم معدة حتى يأذن الله لكم فمعكم معكم لا مردم لكم صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وأجسادكم وشاهدكم وغائبكم وظاهركم وباطنكم آمين رب العالمين. پویش قرائت همگانی زیارت اربعین.